الهلال أيضا تضرر من التحكيم في مباراة نهائية شهيرة مع النصر وذكرناها، حقق فيها النصر الكاس على الهلال في جدة، مباراة إبراهيم العمر الله يشفيه عندما كان حكم. محمد البشري سبق وان اعترف انه ظلم الهلال. كانت مباراتنا مع الهلال وكان في تنافس بيني وبين فيصل بن الله يذكره بالخير، وبس انا اسرع من فيصل فتعديت فيصل وطالت الكرة وترك العواد طالع لمست بطرف الرجل وتحت. طبعا كان الحكم الشقير كان في الخلف، اي حكم يتوقعها انها بلنتي، فطحت حسب بلنتي على طول. البعض يقول يعني تمثيلي، هو تمثيل مثلت يعني. اي لا هو تمثيل لانه واضح انه مو بلنتي. اي مشجع او اي واحد شاف اللقطه اوكي هي ضربه جزاء، يعني انا مو ممكن انا حكذب على اغطي عيون الناس، هي ضربه جزاء يعني باينه ضربه جزاء. انا في الملعب وقتها انا ما حسيت اني احتكيت في يوسف التنيان، لما شفتها في الاعاده احتكيت فيه. الهلال والتعاون نواف العابد، لو رجع بك الزمان اللي وراه استاذ مطرف تحسبها ولا ما راح تحسبها؟ ما شوف انا اعرف تبون توصلوا اشياء لا كتقنيه فيديو يا افهمني بس جوابي. انت سالت بس افهم جوابي. السؤال اللي له اهداف ومآرب خلينا نستثني. انا ميولي نصراوي، وش مآربي لما اقول العابد كان يستحق ضربه الجزاء لانك حكم موجود بيننا واسالك عن التقنيه. وقعت لك اخطاء امام نادي الهلال؟ طبعا فيه، اقول لك لا فيه وقع اخطاء وعادي تقع الاخطاء. تذكر ما حصل؟ اي اذكر ركله جزاء حقت فهد ذبيحيه اللي كانت يعني بالنسبه لي في وقتها ما كان، لكن بعد المشاهده كانت واضحه انها ركله جزاء. اشهر بلنتي انا اعتقد في تاريخ الكره العربيه لم يحتسب كان بلنتي للكاتو ضد الخوجلي. ضربه جزاء ما فيها اي اختلاف يعني. طبعا هدف غير محتسب خميس العويران مع النصر. قول ولا مو قول؟ تبغى انا اجاوبك على طول؟ اي على حسب اللقطه قول طبعا. هدف. نعم.